يعني كنا نجيب النقط وحلوق عيالنا بس غيرنا والله ما قدر. يعني في ناس من الشغالين معنا حتى انهم ناموا في بيوتهم ما طلعوا في شغلهم 3 اشهر. تخيل انت انسان عنده عيله وقاعد 3 اشهر. الوضع مش زي اول، والماده مش زي اول، والمواصلات مش زي اول، وفي ضغط عليك، ضغوطات عليك. وانت ليش تطلع على الساعة 4 من الدار؟ على الساعة 3 بطلع. الساعة 3 ليش تطلع على الساعة 3 من الدار؟ لأنه بالأزمات والشوارع والطرق. قعدنا 90 يوم في الدار، 90 يوم ما صحلناش ولا شيكل، قالوا لي شوف 700 شيكل، ولا نزلوا 700 ولا نزلوا 800. أول شيء شغل مستمر ما فيش، تقاطع في العمل. يعني عندك جوا برضو الخمر والكذا والمواد تجيهم بصعوبة برضو. يعني نروح رجعنا بعد 4 أيام، نروح رجعنا بعد أسبوع. شو لما تشتغل يوم يومين في الأسبوع أو 3 أيام في الأسبوع شو بدهم يعملوا لك بصراحة يعني حتى نمنا جوا اشتغلنا بجوا شهرين من ضمن 3 أشهر. الكلوشات أعطوني إياها 0 تخيل. يعني حتى استغلوا وضع حالات عاب ولا تأمين صحي، حتى دفعنا حساب ل3 أشهر التأمين الصحي هذول. تخيل انت وين في استغلال كثير للعامل جوا بصراحة يعني كثير مش شوي. واللي بيخليهم يستغلوا انه وفرة العمال وكثرتها. Israel controls all the entry and exit of the territories. What that meant is that the ability for us to export import is very, obviously hampered, and we buy a lot of Israeli produce, which is expensive. It's not cheap. So this means that the prices remain to be high, the job opportunities dwindle, the salaries dwindle, creating a massive incentive for increased work in Israel and making the work in Israel to be something that, there was always dependency on, but now there's much more dependency. The Oslo process enabled fast growth in Israel, and then the building of the wall, and then the closure regime, all these things made it so that someone who, for example, used to live in the West Bank and, go and work in Israel on a daily basis, now needs to get a permit, now needs to wait in line, now needs to do all these things that before they didn't need to do. The occupation is a situation whereby it's 2 things. On the one hand, it's reducing the demand for labor internally by sanctioning the productive sectors like manufacturing and agriculture. On the other hand, enabling people to only be able to get to work if they get a permit to work in Israel in low-skilled jobs in the sectors that benefit Israel to get cheap labor. And that's the kind of Palestinian people that Israel wants to create. People who are just working to build Israel, effectively, and don't have any other option to do otherwise. قديش بعيد بيتي عن شغلي 4-5 دقائق بالسيارة. بلف على رام الله وبيجي على المعبر هذا عشان ألحق الدور. طيب. دائما الجنود بدخلوش على السريع. هنا اليوم نطلع وقفنا بالساحات برا. كما فوضى يوم بتكون فوضى معدل. العمال الفلسطينيين اليوم يعني كثير بيعانوا من هذه القضية، ونوعا ما فيش جسم يحميهم بالعربي، يعني هذا باللغة بصريحة فيش جسم كبير يحميهم. عدم الوضوح
في التعليمات أو بنسميها اللي هي الأنظمة اللي بتحدد العلاقة بين المشغل والعامل وبين النقابات العمالية والاستودروت الإسرائيلي. هاي بتأثر كثير على وضع العمال. זה המטבח. זה המטבח? זה הפינת אוכל. המצב הכלכלי זה שגורם לאנשים לבוא ולעבוד במצב כזה. אם היה אפילו בכיס 2,000 שקל, פחות ויותר, לא הייתי בא בכלל. اللي بيشتغلوا داخل إسرائيل بشكل غير قانوني بيعانوا أكثر لأنهم هم illegal. بيعتقدوا هم إنه ما بنطبق عليهم القانون، وبالتالي كثير بتعرضوا للنصب. إذا تصاوب بيتم تنكر له، وأول كلمة بقول له المشغل العام بقول أنت مش قانوني هوني، وإذا مسكوك بحبسوني فبتحمل حالك وروح على الضفة الغربية تعالج في الضفة الغربية. وإذا رجع الضفة الغربية صعب إنه يلتقي في المشغل أو يعطيه حقوقه. العامل الإسرائيلي لما بيدخل على مكان عمله هو في عنده نقابات قانونية، في عنده كل شيء قانوني. المشغل لما بيتفق معه على مبلغ محدد الأجر بده يحول له أجره على البنك، ما بيقدر يجي يعطيه كاش أو يسرق من نصه أو يقول له لا بكفيك هكذا أو يسجل له في قسيمة الراتب. طوالي بأي شكوى من العامل الإسرائيلي للنقابات المهنية اللي بتمثل العامل، طوالي بيتخذوا إجراء ضد المشغل. فقوة العامل الإسرائيلي بتنبع من إنه هو في عنده ممثل قانوني، وكذلك الأمر المشغل الإسرائيلي ما بيقدر يتعامل مع العامل الإسرائيلي زي العامل الفلسطيني، لأنه لديه قوة أكبر من العامل الفلسطيني. זה המזרון. לא הבאתי סמיכות ומזרונים, הקבלן דאג לנו. אז זה העתיק, זה מה שלקחתי מהבית. עם זה יצאת מהבית לחודשיים? עם זה יצאתי מהבית. ומה יש בפנים? בגדים. The beginning of the COVID-19 pandemic, most of the cases, the absolute majority of the cases actually came from interactions inside Israel. And obviously, the population group that is continuously going in and out of Israel is workers in Israel. In the very beginning, what we could see on videos on social media and so much evidence around is that they were intentionally lax with regards to farmers and construction workers coming in and out of Israel, because to them, the Palestinians get COVID, okay, and then their economy kind of continues to be resilient. Arrangements were made with the Israeli authorities that would enable employers who can offer accommodation to their employees to host them for prolonged periods of the time so that they are kind of quarantined at their place of work. I mean, imagine this. Imagine that in order for you not to transmit your disease to your loved ones, you basically have to sleep in a factory, often, and this is from videos on social media and on the internet, and often on the floor, right? So this kind of conditions are, obviously inhumane and are done at mass scale. يعني قطاع غزة إنه معدوم، لا فيش شغل. اللي بتخرج بتعلمي وبتتعبي وبتخرج وبيقعد، فيش شغل، كله بطالات، كلهم من الشباب في الشوارع. يعني أنا خايفة كتير على أولادي، يعني كلهم خريجين. أنا لأنه كنت معاهدة على حالي إني لازم أطلعهم كلهم متعلمين، قد ما أتعب لازم يتعلموا كلهم بالواحد. والحين خايفة عليهم، يعني كلهم بتخرجوا وبيقعدوا. يعني لو لهم سمحت لهم يطلعوا برا، إنه يتنوروا يشتغلوا هناك في الضفة وفي الدول الثانية في حياة، فيش بطالات، مش زي هنا، مش زي بلدنا معدومة. واقتصادها البلد هذه إيش فيش شغل. هي بالنسبة للموضوع المرأة إنه صعب كتير، يعني إلها بدها مجهود، والمرأة أنت عرفتيها زي هزيلة، يعني قد ما تشتغل مش زي الرجل. بس هي يعني مرأة بتساعد جوزها، بتساعد هذا، أما كل تعب والتركيز على جهد المرأة هي اللي بتعطيها تعب. يعني بتحس إنه فعلا الواحد بدأت يتعب مع كبر السن،
برضو الواحد قد ما تكوني قوية برضو مش زي أول يعني. Movement from the Gaza Strip is very, very limited. The rule is really that no one can travel except people who can do so exceptionally. And in order to cross areas crossing between Gaza and Israel, you need a permit. And a permit can only come if you meet one of very specific criteria. Israel has made a few kind of exceptions to its rule that no one can travel. One of these exceptions has been for what it calls traders or merchants. These are people who are running businesses inside of the Gaza Strip who need to purchase goods outside. And what we see is that something like 99% of the time, the people who are receiving these permits are men. Because Israel has defined who can get this permit in a very specific way, Palestinian women tend not to be running these major businesses, and so their financial needs, their economic needs, their needs for travel are completely ignored. والله الظروف المادية عندي صعبة جدا الحين الوقت الحالي خاصة مع كورونا، لأنه فيش بيع، فيش طلعة، فيش. قبل كنت تطلعي تتعاملي مع تجار، تتعاملي مع السوق المحلي، تتعاملي مع محلات، أما الحين لا، فيش، وقفت، كل هذا وقف إلنا. Labor in Israel is construction sector, which already has, virtually very little, if to no women working in it, etc. Whereas if you look at like Palestinian society and you see the sectors that have actually enabled women to work, these are education, health, the government in general is a massive employer. Jobs like working as a construction worker in Israel are not accessible to women, and so they exacerbate, kind of inequalities in society as well. بالفعل يعني هم مثلا لا بيشتغلوا في مصانع، اصلا عندنا قطاع غزه فيش فيه مصانع، المصانع الموجوده عندنا كلها بيشتغلوا فيها رجال، الشركات بيشتغلوا فيها رجال، الاسواق مثلا بيشتغلوا فيها رجال الا مناظر، بتلاقي كم من ست هيك يعني لحالها بتروح مبسطه جايبه لها شويه ملابس وقاعده بتبيع فيها، في المحلات التجاريه كلها رجال محصوره عليها، المطاعم كلها رجال، السياحه، الفنادق، كله رجال. تمام؟ يعني وين بيشتغل النساء؟ في التعليم مدرسة وتمريض بتلاقيها ممرضة. فنسبة حضور النساء يعني فرص العمل عندهم تكاد يعني أقول لك فيش تكافؤ بالمرة. شوفي It's really important to give a distinction between the different types of laborers in Israel. So you have people who have a permit. So this is a permit that you apply to kind of Israeli authorities to allow you to enter Israel through checkpoints. Of course, even those who do have a permit don't really have rights. If you think about it, they have some limited rights, but not full rights as an Israeli citizens would have. Mainly because they're not an Israeli citizen. In fact, they're not a citizen of anywhere according to Israel. So their status is completely up to the employer. ايامات نحن بتجينا كانت الحياه صعبه شوي، فلجأت اني اطلع من المدرسه وبلشت حياتي بالشغل مع الوالد. بعدين انتقلت للمستوطنات، اشتغل في منطقه المستوطنات قبل 2000 بدون تسريح. كان ما بلزمش تسريح إن عشان احنا منطقه اريحه، ومن خارج اريحه اذا بدنا نطلع برا اريحه لازم نسوي تسريح. بس الشغل كان المجال عملنا جنب اريحه اللي هو فيري جيريخو مستوطنه. عن طريق المعلم بيجيب لنا التسريح من البلديه، بيصور صوره الهويه والمغناط
وبيعمل لنا تسريح ل6 أشهر، كل 6 أشهر بجدد لنا إياه تلقائيا. المنطقة اللي احنا فيها يعني بصيرش انتهاكات، ولكن في بعض مناطق اللي بعض مستوطنات اللي بالزراعة، لأنه ما بأخذوا العمال حقوقهم الكاملة. حقوق زي ايش مثلا؟ زي ايش؟ يعني التعابوا أو التوفير بيطلعش له، كله أنت بتشتغل عندي يومية، يوم في شغل بتشتغل، يوم في الشغل ما بتشتغل. Now, there's a lot of people who don't have permits, who end up doing this either by smuggling through the border or by finding like people who are smuggler or middlemen who would help them do that. And the problem is with these middlemen is that they get a commission and it's unsafe and you don't have rights, all of that stuff. All of the payment to the laborers in Israel, those who do have a permit, who are legally there, according to Israel, they get paid in cash. Something that the Palestinians have tried to change for so long. And then Israel still refuses to change the system. Now, the problem with cash payments is there's so many problems with cash payments. One of them is the lack of ability to monitor. Now, in terms of wages, you had an average salary in the West Bank of around 3,000 shekels, which is like between $700 and $800 USD. And then obviously in Gaza, because of 10 years of separation from the West Bank and all that stuff, you can say that the average salary is roughly half of that. The minimum wage in Israel is above 5,000 shekels, which is like $1,300, $1,400. The minimum wage in Israel is effectively higher than the average wage in the West Bank and astronomically higher than the average wage in Gaza. People would work in Israel not simply for higher pay, but also because for pay in general. عملية التنقل للعمال الفلسطينيين عملية شاقة جدا. أنا يعني من خلال خبرتي ال10 سنوات في خط العامل كنت ألتقي بعمال فلسطينيين لحد اليوم بلتقي فيهم، بسمع من حديثهم كيف إنه العامل الفلسطيني بيضطر اللي هو نظام العمل المعروف في داخل إسرائيل في البناء، قطاع البناء هو بتبلش أو تبدأ من الساعة 7 تنهي الساعة 4. العامل الفلسطيني عشان يوصل الساعة 7 لمكان عمله بيضطر يطلع الساعة 4 الصبح من البيت. بيضطر يطلع ليش؟ لأنه هي عملية مسارك إلى مكان عملك ما هي مرتبطة في أنك تركب في السيارة وتتوجه إلى مكان عملك وما في عندك إشكالية. لا، أنت بدك تطلع من البيت، بدك تتوجه للمعبر، المعبر بدك تنتظر بدأ الفحص الأمني هناك، الأعداد بدها تطلع كلياتها في ساعة واحدة، بسموها الرشاوار، اللي هي خلال ساعة بده يكون المعبر مفضى. إحنا بنحكي عن 30 و20 ألف عامل بدهم يتواجدوا على معبر، كم ماكينة فحص هي بدها تكون موجودة، 10-12 ماكينة. هذه العملية بتأخذ وقت كثير، فبالتالي معظم العمال بتتواجد من ساعات الصباح الباكر على أساس تلحق أنها تطلع من المعبر للجانب الإسرائيلي. ولو في مشاهدات كثيرة لو بتشوفوها يمكن أو شاهدتوها اللي هي عملية اصطفاف الأعداد المكتظة داخل المعابر في الأقفاص في المسارات، حتى اللي بيسموها هم باللغة لغة العمال بيسموها المعاطات، اللي هي كيف ماكينة الدجاج في الصاوي اللي كانت بيسموها معاطة. يعني أنت بتدخل في ماكينة بتلفها مناظر يعني تقشعر للأبدان. يعني بتشوف العمال كيف تكون مكتظة ومتراصة في بعض على أساس إنه كل واحد بده يلحق يطلع من المعبر، يمر الفحص الأمني ويطلع للمعبر، من المعبر على أساس يلتقي مع المشغل ويضل طالع على الشغل. يا ريت، لأنه في شغل في الضفة، في حركة في البلد، في حياة أحسن من هنا. تقريبا قطاع غزة منعدم بالنسبة لظروفنا هذه، أما الضفة غير. في إنك تتواجهي عملاء يعني معاه زباين جداد، دفع هناك أحسن من هنا، زي هيك يعني. بدنا نلغي العبودية، عبودية العامل للمشغل، لأنه هذه اسمها عبودية. يوم أنت بتجبر العامل إنه يرتبط في مشغل معين، بيظل تحت رحمته
ما بيقدر لا يناقشه ولا يقول له لا قسيمة الراتب انت بتكتبها غلط، لا بدي اعلى، بقول له مش عاجبك روح على بيتك، انا بوقف لك تصريحك بخليكش ترجع، وبعدها ابحث عن مشغل اخر، دور على مشغل اخر يشغلك.